اللي يقدر يخلي لايك ومتابعة بهذا صبعه انطيه هاي الدراجة. تعالوا وياي يلا. السلام عليكم. السلام يا حبيبي. اتحداك تخلي لايك ومتابعة باصبعك بالنص، واذا سويتها انطيك دراجة سعرها مليونين، بس تسويها لك محاولة واحدة. بس افتح ايدك، افتح ايدك، هذا صبعك هذا شوفه، يلا سوي لايك ومتابعة. تصير. ما تصير؟ تصير. تنسحب؟ ترى سهلة سهلة. ما تصير. وهذا؟ ايه. ما تصير. ما تصير؟ ما تصير. مشكور حبيبي. اذا تخلي لايك ومتابعة باصبعك بالنص انطيك دراجة سعرها مليونين، بس افتح ايدك اول شيء. بهذا الاصبع اريد، يلا. لايك ومتابعة. صعبة. صعبة؟ ما تقدر؟ ايه. جرب جرب اخير محاولة. انا اريد افوزك. صعبة. تقدر تخلي لايك ومتابعة باصبعك بالنص اجزم. واذا اسويها اعطيك دراجة، تقدر؟ صعبة. صعبة؟ شنو السالفة؟ والله سهلة. جرب جرب والله جرب. صعب. تنسحب؟ بس جرب جرب. بس ايش بي خايف؟ جرب. ما تقدر؟ مشكور.